أنا فاشل. أنا مش كفاية. أنا ما بعرفش. كم مرة قلت الجمل دي لنفسك؟ لو عرفت إن الكلمات دي مش بس بتوصف واقعك لكنها بتخلقه. أهلا بيك في الحلقة الرابعة من أساسيات الوعي. اتكلمنا عن المراية اللي بنشوف فيها نفسنا، وعن البوصلة اللي بتوجهنا، وعن الظل اللي بنخاف نواجهه. النهاردة هنتكلم عن الأداة الأقوى اللي بتشكل كل ده: اللغة. الكلمات اللي بتقولها لنفسك كل يوم مش بس بتوصف حياتك لكنها بتبنيه. المفهوم الأول: اللغة ليست محايدة. في نظرية في علم اللغة اسمها فرضية تابر وورف، بتقول إن اللغة اللي بتتكلمها بتشكل طريقة تفكيرك. يعني إيه؟ لو اللغة بتاعتك مليانة كلمات سلبية زي فاشل، مستحيل، مش هينفع، دماغك هتبدأ تصدق ده. مش بس كده، دماغك هتبدأ تدور على أدلة تثبت الكلام ده. فاكر لما قلنا في حلقة المراية إن الوعي الذاتي بيبدأ بالمراقبة؟ راقب لغتك النهاردة. كم مرة قلت أنا مش قادر؟ كم مرة قلت أنا غبي؟ كم مرة قلت أنا فاشل؟ الكلمات دي مش محايدة، دي بتبرمج دماغك، دي بتخلق واقعك. المفهوم التاني: الحوار الداخلي. في صوت جواك بيتكلم طول الوقت. الصوت ده بيعلق على كل حاجة: انت فاشل، مش هتعرف، الناس هتضحك عليك. السؤال: انت بتختار الكلام ده ولا هو بيحصل اوتوماتيك؟ معظمنا الحوار الداخلي بتاعنا سلبي. ليه؟ لأن دماغنا متبرمجة على البقاء، Survivor Mode، فهي بتركز على الخطر، التهديد، والفشل. لكن الوعي بيديك القدرة إنك تختار. لما تلاقي نفسك بتقول أنا فاشل، تقف، اسأل نفسك: هل ده حقيقة ولا مجرد فكرة؟ الفرق بين أنا فاشل وأنا فشلت في هذه المحاولة ضخم. الأولى هوية، التانية حدث. الأولى دائمة، التانية مؤقتة. وزي ما قلنا في حلقة الظل، لما تواجه الجزء المظلم من لغتك وتقبله وتعيد صياغته بتتحرر. المفهوم الثالث: اللغة والهوية. في فرق بين الليبل والوصف. الليبل: أنا شخص كسول. والوصف: أحيانا بحس بكسل. الليبل بيلصق فيك، بيبقى جزء من هويتك، بيخليك تتصرف بناء عليه. والوصف بيوصف الحالة. الحالة ممكن تتغير. وده بيرجعنا لحلقة البوصلة، لما اكتشفنا إن بوصلتك الداخلية ممكن تكون مزروعة من الآخرين. نفس الكلام على اللغة. كم كلمة بتستخدمها مش اختيارك؟ أنا غبي، مين قالها ليك أول مرة؟ أنا مش كفاية، منين جت الكلمة دي؟ اللغة اللي جواك مش كلها ليك. في كلمات اتزرعت من أهلك، من المدرسة، من المجتمع. والوعي بيديك القدرة إنك تختار: أنت هتفضل تستخدم الكلمات دي ولا هتعيد كتابة لغتك؟ المفهوم الرابع: تغيير اللغة بيساوي تغيير الواقع. خلينا نكون واقعيين. مش هقولك كلام زي غير لغتك وحياتك هتبقى مثالية، ده كلام فارغ. لكن لما تغير لغتك بتغير إدراكك، لما تغير إدراكك بتغير استجابتك، لما تغير استجابتك بتغير أفعالك، ولما تغير أفعالك بتغير حياتك. مثال بسيط: لما تقول أنا لازم أروح الشغل، بتحس بإيه؟ ضغط، إجبار، استنزاف. ولما تقول أنا اخترت إن أروح الشغل، بتحس بإيه؟ قوة، سيطرة، مسؤولية. نفس الفعل، لغة مختلفة، شعور مختلف، واقع مختلف. خلينا نطبق. التمرين الأول: مراقبة اللغة. النهاردة لمدة يوم واحد راقب لغتك. كل ما تلاقي نفسك بتقول جملة سلبية اكتبها. مش عايزك تغيرها، مش عايزك تحكم على نفسك، بس لاحظها. التمرين التاني: لما تلاقي نفسك بتقول أنا فاشل، أعد صياغتها: أنا فشلت في هذه المرة وهتعلم. لما تلاقي نفسك بتقول أنا مش كفاية، أعد صياغتها: أنا في رحلة ولسه بتعلم. مش عاوزك تكتب على نفسك. لو فشلت، فشلت، لكن الفرق إنك تشوف الفشل كحدث مش كهوية. اللغة مش مجرد كلمات، اللغة هي العدسة اللي بتشوف بيها العالم. لما تغير اللغة
بتغير العدسة، ولما تغير العدسة بتشوف واقع جديد. لو الحلقة دي لمست حاجة جواك شاركها، ولو عندك أفكار أو تجارب اكتبها في الكومنتات. الحلقة الجاية هنتكلم عن الوقت، الوهم الأكبر.